فطبعا هذه السفينة استخدمها العام الماضي العلماء نعم. لدراسة أعماق المحيط. سبحان الله. وعندما جهزوا هذه الكاميرا التي نراها، هذه تحتاج إلى قيادة وتحكم. ده واضح انها مش كاميرا، ده واضح ان هي يعني كاميرا شيء ضخم يعني متطورة، تتطلب يعني تقنيات، وانظر أجهزة تحكم هنا ومختبرات، وعشرات العلماء يشرفون والمهندسين والكمبيوترات، يعني حتى يصوروا لنا. انظر الآن هبطوا إلى أعماق المحيط، شاهدوا هذا يعني مثل بركان متوهج، يعني هذه نار تتدفق من أعماق المحيط. سبحان الله. سبحان الله، تحت الماء. نعم نعم، يعني حتى الصوت. انظر، هذه انفجارات تحدث في أعماق المحيط. يعني نسمع صوت. نعم، يا ريت إخواننا يسمعونا الصوت. نعم. هذه فقط السنة الماضية صورها العلماء على فكرة، يعني هذه الانفجارات الهائلة في قاع المحيط. سبحان الله. سبحان الله. أنا الملك. صوت قوي جدا، صوت انفجار فعلا بالفعل، انفجار حقيقي. حتى ان هذا الانفجار يصل الى السطح. الى سطح الماء. الان انظر، يعني سوف يصل وينفجر في سطح، يحدث انفجارات أيضا ليس في القاع بل في سطح الماء، القرب من سطح الماء. نعم. فهذه سبحان الله تعالى الملك. وهنا على السطح أيضا تتدفق هذه الحمم المنصهرة وتشعل الماء. الماء يشتعل هنا، يعني هذه، تصور هذا المشهد. يعني أيضا هنا انفجارات واشتعال للماء، يعني النار في الماء. نعم. لذلك الله تبارك وتعالى وصف لنا هذه الظاهرة بدقة. تصوير، يعني صورها لنا قبل 14 قرنا، عندما قال أقسم بالبحر. ماذا قال؟ والبحر المسجور. نعم. أي المشتعل. نعم. سبحان الله. سبحان الملك. وهذه لا ترى إلا في يعني ألاسكا وهذه المناطق في القطب المتجمد الشمالي وهكذا. سبحان الله. يعني الماء البحر يشتعل ويحمى ويسجر. لذلك قال والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع. تمام. لأنك كما ترى هذا الجحيم في الدنيا أيها الملحد، إذا لم تؤمن ستراه في الآخرة. سبحان الملك. والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع.